السلام عليكم يا بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ والله ما قاده نقعد راسي، تنفخت البنات. الا غير تحركت غير شوية صافي. ويلي انا مالي فيا السخفه خوتي، هادشي راه بالفيتامينات. كدايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحتكم؟ كلشي مزيان؟ اش كتعاودوا؟ الناس اللي بغاو يتواصلوا معايا، الناس الحبيبات ديالي الغزالات، غادي نخلي لكم الانستغرام ديالي في التعليق الاول، واللي بغات تواصل معايا تواصل معايا. surtout واحد المتتبعات ديالي قالوا لي بغينا نتهادوا نتحابوا. شي وحدين مساكن. شوفي والله اختي، شوفي الاخت ديالي اللي تواصلت لي، كتبت لي فاتي والاخت ساره. شوفي والله العظيم انني حامدين شاكرين. والله اختي ما خصني شي حاجه. قالت لي غنصيفط لك كادوات. هذه مغربيه، كندوي بنات بلادي bien sûr، من غير بنات بلادي الهدية غير مقبوله. فغادي نخلي لك تعليق في اول commentaire، صافي، لان insist ات و insist ات. نخلي لك تعليق، نخلي لك انستغرام في اول تعليق. شكرا شكرا حبيبتي، والله الا بحال درتيها، حق الله العظيم. المهم هذيك عين زغوضه اللي كل ساعة جاية تكتبي ليا، اللي كتكتبي ليا التعليق ديال السعايه، طرطقي، ما عندي ما ندير لك. انتي كطرطقي مني. انا بعدا ملي ما تنحملش شي واحد ما كندخلش ليه لقناته، ما كنبقاش حاديه. وانتي حادياني، ما عندي ما ندير لك. حادية وحده حامله وجالسه تعايري فيها في التعاليق وجالسه، عندي ما ندير لك. طردقي، اللي فيك يكفيك، اللي فيك يكفيك يا حبيبتي. وتجي تكتبي لي انا دوك التعاليق السلبيه، ما عندي ما ندير لك. انا اش غادي نقول لك؟ الله يزيدك، الله يزيدك في عذابك. يعني داكشي اللي كتكتبيه راكي محنه. ما عندي ما ندير لك الحبيبة ديالي، ما عندي ما ندير لك، ما عندي باش غنبردك. ما عنديش ما اش غنقول لك. غادي نقول لك ربي يتولاك وصافي. حدا خوتي يا السعايه، يا عينين هادي، يا عينين. وحده كتبت لي عينين الجرانه. ودابا خصك تشوفي، zoom ي على عينين الجرانه راه زوينين، عينين الزرموميه زوينين، عينين موكا زوينين، عينيهم كاملين بحال عينيا، يعني قهويين غاديين للخضوريه، لا فلتر لا والو. هانت عينيهم بحال عيني، où est le problème؟ الزين ولد الزين اختي، واخا الزين مشى مع الدراري ومع هادي، mais c'est pas grave، تمشي الزين وبقاو حروفو، فهمتي؟ المهم غادي نهضروا في الموضوع ديالنا. تواصلت مع ساره البارح. الزغبيه اكثر من سعدي وحدي. مسكينه حملتها الاولى ما عاشتها مسكينه comme il faut، ما تمتعت بالايام الاولى، ما حست مسكينه بالوحم ديالها، ما حست مسكينه لا اله الا الله. والله العظيم بدات مسكينه تعاود ليا رجلي منفوخين يدي. قلت لها صبري، قلت لها شوفي يدينا كي دايره، شوفي رجلي كي دايرة. قلت لها راه كل حماله وكي كتجي. قلت لها شوفي راه عادي تنفخوا لك رجليك، عادي جدا. انا دابا باش نتحنى نحزم السيور السبرديله ما كنقدرش، ما كنقدرش. ولدي تنقول ليه مسكين سد ليا السيور، ما كنقدرش، لا السيور سبرديله ولا نتحنى ندير شي حاجة ولا كنقدرش. والله ما تنقدر نطلع نشر حويجاتي، ما كنقدرش. لا طلعت خصني نبقى ترتاح وننزل. C'est normal حبيبه، الله يسمح لنا من الوالدين. هذه هي الولادة وهذه هي الحماله، ولا لا يحرم شي. هذا هو العذاب زوين، هو الحماله. كتشوفي من بعد عويناتو ومن بعد الله يعطي لكل محرومة يا ربي يا ربي. والسيدة اللي كتبت لي في التيك توك قالت لي ادعي لي مع ولدي وبنتي، الله يحفظهم لك ويخليهم لك ويجعلهم لك من الذرية الصالحة يا ربي. المهم اش غادي نقول لكم اخوتي، الناس اللي كيقولوا لي على الحاج الطيب راه ما بقاش كيستقبل الناس. كان مسكين هو من العلماء الكبار، من الناس متقين الله، من الناس كيديروا الرقية وداك الشيء. ما بقاش، راه من عائلتي، ما بقاش كيستقبل الناس لان عيا مسكين، الله يشافيه ويعافيه. و اش غادي نقول لكم، واحد النور عنده في وجهه، واحد النور، واحد النور. هذاك الشيخ تبارك الله ما شاء الله، الله يعطيه صحته. كاينين ولادو ولكن ماشي بحالو صراحه. ولادو تا هما اللي تيجيريو دابا دوك المدارس العتيقة ودوك سميتو، ولكن بلاصة الحاج الطيب. لن تعوض. المهم اخواني اخواتي، الله يشافيه ويعافيه. ندوزو لساره، سمحوا لي خرجنا زرات. ندوزو لساره اخواني اخواتي. بلاتي بلاتي، ساره البارح عيطت ليها، مشات عند الزوج ديالها باش تشوفو في المستشفى. راه ما تنكذبش عليكم، غير انا كنحط ليه، هي مسكينه كتحط فيديو نهار يومين قبل. وحده كتبت لي واحد ال message: c'est pas à toi de dire les nouvelles de Sarah et tout. انا راه اختي راه هي كتقول لي واش انا كنجيب سميتو، ما عندي ما ندير لك. انت كتقولي les Arabes وتلقايك انت عربية وانت مغربية ولا منين انت، قولي les Arabes ما كيحملش هذا النوع. je suis désolée، mais باش تكتبي لي داك ال commentaire هي sorry حبيبتي، et en français en plus. المهم شي كتخليونا نفرانشيو. المهم ساره البارح مشات تشوف راجلها في l'hôpital، دخلات في la clinique ما لقاتوش، ما لقاتوش. خرجت، قالوا لها راه داوه، قالوا لها راه خرجوه، قالوا لها راجلك راه خرجوه. mais باش تعرفيها مصنقعه، باش نقول لكم ان هي راه مسكينه، راه الوحم راه داكشي مخربق عندها. الله يكون في العون، حنا العيالات عندنا الهرمونات مخربقين. صراحة الهرمونات مخربقين تيكونوا حتى عند بعض الذكور. المهم باش تعرفوا انها مسكينه مصنقعه، ما قالتش ليهم واش خرج صحيح ولا واش فاق ولا واش ناض من الانعاش ولا. قالوا لا راه خرجوه، ما سولتش. قالت لهم، بقات مسكينه تبكي. قلت لها ديك الساعة اختي خدي نمره شي فرمليه وقولي لها شكون اللي خرجوا، واش خرج مسكين صحيح. اللهم شافيه وعافيه يا ربي، مسكين الله يشافيه. ما كنبغيش نشوف شي واحد انا في الانعاش ولا كما كان غلط. هي تا مسكين الله يكون في العون، تا ساره غلطات، باش نكونوا واقعيين، تا ساره غلطات. يعني شي حوايج فهمتهم من بعد، تا ساره غلطات. واش تي مجوجه براجل وغتنوضي تحتفظي بالصورة ديال الطليق؟ لا لا، حتى راجل ما يبغيها، ولكن حتى هو ما عندوش الحق يحط على يديه. المهم ساره اشنو دارت؟ ملي قالوا لها راه خرج، راه مشى داوه، جات بحالها بقات تبكي وهادي. وانا قلت لها ديها في راسك دابا، مني هو ما كاينش بلا ما تمشي للدار، تمشي كاينه اختو، خليه مع عائلته وارتاحي وعطي الراحة لراسك وديها في داك ال bébé. قلت لها ديها في الكرش ديالك. قالت لك باغا او ولدي جا تسنى ولا. المهم اخوتي هبطت حليت لولدي حتى سخفت. ارتاح وليدي ارتاح، الله يرضي عليك. ناري سخفت البنات، تسناو شوية ونكمل الفيديو. أوف. المهم سمحوا لي، قلت لكم ساره. المهم انا قلت لها شوفي ديها خليه ما تمشيش عند لدارك كاع. في الاول صراحة كنت كنقول لها سيري لدارك، ولكن ملي شفت الوضع وعاودت ليا وهي حامله، قلت لها صافي دفع بالتي هي احسن. قلت لها سيري جلسي في داركم حتى يبرا، حتى يعيطوا لك ولا يجيو عندك. قلت لها ما جاوش عندك ديك الساعة الغالب الله، اللي عليك درتيه. ياك اخوتي ما قلت لها عيب، قلت لها ما جاوش عندك ديك الساعة اللي عليك درتيه صافي. قلت لها دابا انتي الشغل خرج من يديك، خلي الشغل للكبار صافي. مشيتي عنده جراو عليك في السبيطار، داوه بلا خبارك، ما عرفتيه برا، ما عرفتيه بدلوا ليه la clinique، ما عرفتيه. قلت لها ما تمشيش لا دار لا والو، تمشي للدار لان الدار ديال والديه، غتمشي غتدابز مع اختو داكشي. اللهم éviter اللي تخليك خليها. قلت لها جلسي في داركم حتى ان شاء الله يتعافى، الله يعافيه ويشافيه. حتى اختو مسكينه ما غاديش نقولوا لا درتي ولا يلتمسوا لها عذرا، حيت تقول راه دابا هي كي كيبان من اختها الامور باللي هي نهار تزوجت به ما شاف الخير، يلا خرج من الحبس ضربها كسيده. والله يكون في العون. شوفوا حنا دو عنا وجيو عنا، الله يكون في العون. قلت لها جلسي في داركم حتى يجي عندك ان شاء الله الا برا. قلت لها الطوموبيل جيبها كده حطها حدا بابكم وخليه حتى يبرا، ما تسوقي كاع لا طوموبيل ولا هادي، ديها غير في الجنين، ديها في كرشك، ديها في حمالتك وكولي وارتاحي. هادشي اللي قلت لها. قلت لها حمدي الله انت حداك ماماك، حداك جداك، حداك عائلتك، ماشي بحالي انا امي مسكينه فين بيني وبينها الجبال والجبال، جات في قرطحنا، خصك نهار ونص باش تسافري غير بشي عده. خواتاتي كل وحده فين كاينه. ايبا قلت لها انت حمدي الله تكسلي وكلشي يطيب لك وكلشي يجيك الماكلة حتى لعندك وهذه. قلت لها حمدي الله دوزي حمالتك. وحسي ب la grossesse، لان ال bébé في الكرش كيحس بديك العنايه، كيحس بسميتو. واخا انا الصراحة ما كذبش عليكم، كنوض بكري هذيك باش كنتكرفش شوية مع وليداتي اللي كيقراو، اللي كنوجد لهم les paniers من نهار حملت، ولكن من بعد كنرجع نعس، كنعطي الراحة لراسي. انا الاولويه، ولادي bien sûr، وانا يعني كنرجع كنجبد عليها، كنجبد، كناخذ القسط من الراحه. ما كيتخلط لي النهار مع الليل، الليل مع النهار. الصراحة خوتي، واللي تخليني نخليها، ملي كنتعصب تنبرد جنوني باش ما تبقاش عندي لداخل. ماشي بحال ساره، كثرت لداخل، طرت لداخل الزغبيه، طرت لداخل داخل داخل، شو تبكي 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 تبكي، تبقى تبكي خوتي. ايوا هذا هو جهدي عليكم اخوتي، وهذا جهدي عليها. الله يجعل لنا في ميزان حسناتنا. هذا ما كان. ايوا نوض نمشي نوجد واحد الشهيوه. غادي ندير اخوتي واحد المسمنات، واحد الطريقة impec. كديري عجينه ديال المسمن، غير الدقيق والملحه، كتعجنيهم مزيان، والملحه وواحد نص معلقه ديال السكر. كدلكي، تخلي العجينة تطرطب وتدلكيها، ترقيها، وتشدي شوية الزبدة معاها. كنصايبها ديما بلاصة ورقة البسطيله. المهم كيجيو بحال pâte feuilletée، ما بين feuilletée وما بين ورقات البسطيله. ايوا غنعمرهم. عرفتي كنشوف ضفاري بحال زرقين. غادي نعمرهم هيا ناري، نعمرهم بالحشوه ديال البسطيله، هاي شعرية الصينية وشوية ديال الكروفيت، شوية الحوت، راكم عارفين، شوية الحامض، الزيتون، تشحري شوية sauce tomate، راكم عارفين ديك العادية ديال هادشي. اللي ندير الحريره عندي، ندير بغريرات، ندير البغرير كنصايبو vite fait دغيا. اللي بغى وصفه البغرير تقولها لي، ساهله، عندي واحد الطريقه، 4 ساعات وجدي قطوكه ديال البغرير. صافي، هادشي اللي كاين اخوتي. ونعجن واحد البطيبطات، نسلق بيضات، بيتزا عندي في الفريغو نخرجها، les mini pizzas. صافي، واحد كنت صايبت واحد les quiches بقاو ليا في فريغو. هادشي ندير اخوتي. ما قاده نوض، كذب عليكم، عندي التمر، عندي داكشي الاخر. صافي، قهيوه ولا اتاي، هادشي اللي ندير. عييت البنات، دعيو معايا. كاين بعد النهار كنحس براسي عندي القوه، بحال دابا اليوم، ما داك دكا تي مسخسخه اخوتي، غير la grossesse ماشي مرض. المهم الحمد لله، اللهم لك الحمد. الناس اللي ما عندهمش وليدات الله يسهل لك. كنسى راسي، عرفتي شنو، جلس راهي جالسة ودايره رجلي فوق واحد الطبلة وكسله. السميح البنات، والله خوتي لا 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 اله الا الله، راني متكيه. نتوما شوف، بلاتي، هانتي شوفي، دايرة مخده هكا ودايره يديا باش تفهموا، وجالسه هكا عوجه. يلا البنات، نحبكم بزاف، نستودعكم، تسناوني في الجديد. المهم جديد ديال ساره والجديد ديالي والجديد غير نولي شويه. وراه قلت لكم غنبقى نشارك معكم الروتينات ونشارك معكم بزاف ديال الحوايج. وهذا الفيديو يسمحوا لي راني مسخسخه، غير الناس اللي كيقولوا لي غبرتي غبرتي. المهم اللي بغات تواصل معايا تلقى الانستغرام ديالي في اول تعليق. السلام عليكم، كنحبكم بزاف، bye bye.